شوف هذا صاي 20 حبه. لا لا عطينا السر تاع القلب اللوز هذا كيف داير. صنعة جديد واحد بس. non non هذه صنعة كما يقولوا واش يقولوا حب المهنة. حب المهنة الخرمة. قلب اللوز تاع 100 عطي في بالك باللي راني ما فماش وانا داير la chaîne، هذا هو اللي حكيت داير 100 قلب اللوز تطمع تفطر بيها ما تاكلش الشربه، الشربه تنساها قول هاك هذاك وكذا ما تحوش عليه، كي تحطها في الطابله تشبع برك. بالك فيه واخويا عمي صديق. شنو هي الميزة هنايا في القلب اللوز؟ واش نحكي لك يا خويا، دوكا رانا صايمين كما رانا صايمين نعطيك الذوق، كنضمن لك باللي يكون الذوق منا ما تزيدش تروح. بزاف بزاف بزاف.